عندما يرزق الزوجان بمولود جديد فإنهما يحاران في تسميته باسم جديد ومميز، خاصة إن كان المولود أنثى، فيحبب إلى والديها تسميتها باسم مميز له رونق خاص بها وبقدومها كهدية وعطية من الله عز وجل. ولهذا نقدم لحضراتكم مشاهدي قناة المجلة عبر هذه الحلقة سردا لعدد مختار من أسماء البنات النادرة الجميلة المميزة كي يسهل لحضراتكم الاختيار. أولا، كوثر، اسم علم مؤنث عربي على وزن فوعل، معناه الكثير من الخير والمال، أصله كثير، لكنهم سموا به على اسم نهر في الجنة، كما ورد في قول الله تعالى في سورة الكوثر: إنا أعطيناك الكوثر، وفسروه بأنه اسم نهر في الجنة ماؤه أشد بياضا من اللبن وأحلى من العسل. ثانيا، سدرة، وسدرة أو سيدرة بياء بعد السين هو اسم علم مؤنث عربي، معناه شجرة النبق أو ورق الشجرة، وجمعها سدر، ويوجد منها نوعان، الأول نوع له شوك والثاني ليس له شوك. قيل إن شجرة السدرة موجودة في السماء السابعة وتجتمع عندها الملائكة ولا تتعداها، أو هي شجرة نبق موجودة على يمين العرش. قال تعالى: ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. ومن بلغ سدرة المنتهى بلغ أقصى غاية، وهي الشجرة التي تنتهي إليها علوم الخلائق. ثالثا، سلسبيل، وهو اسم عين في الجنة أو وصف لكل عين عذبة سريعة الجريان. قال تعالى في سورة الإنسان: عينا فيها تسمى سلسبيلا. رابعا، جنى، هو اسم علم مؤنث عربي، وقد مالوا إلى التسمية به جمعا على عاداتهم وابتعادا عن قدسية المفرد منه، والجنة هي البستان في الأصل، ثم أخذت طابعا دينيا حين وردت في القرآن كثيرا إفرادا وجمعا في دلالة على مقام الخير والصلاح، ويقابلها جهنم، لكنهم سموا بناتهم به للجمال ولما تحويه الجنات من طبيعة زاهية الألوان. ومنه قوله تعالى: متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان. خامسا، سندس، وهو اسم علم مؤنث فارسي، وهو ضرب من الثياب الخضر من القز، وهو رقيق الديباج المتخذ من شعر المرعزاء. قال تعالى: ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق. سادسا، جنان، وهو اسم علم مؤنث عربي، وهو جمع آخر للجنة، وسميت جنة لأنها تغطى بالأشجار الكثيفة الدغلة من الفعل جن أي استتر. سابعا، تسنيم، وهو اسم علم مؤنث عربي، ورد ذكره في القرآن الكريم في قول الله تعالى في سورة المطففين: ومزاجه من تسنيم، وهو اسم عين ماء في الجنة يشربها صرفا المقربون من عباده، ولعلها أرفع شراب في الجنة.
نرجو منكم محبي ومشجعي قناة المجلة نشر فيديوهاتها بعمل شير للفيديوهات التي تحوز إعجابكم، وعدم الاكتفاء بالمشاهدة تشجيعا منكم على دوام استمرارنا بإذن الله تعالى. لكم منا كل التحية والاحترام. فريق عمل قناة المجلة.